نساو عليكم جميع وصفات البانكيك وحضروا هذا البانكيك اللي كيجي من اروع ما يكون، سهل ماهل واقتصادي ببيضه واحدة وبدون حليب. عندي هنا قشر ديال حامضه وحده مع 3 ملاعق كبيرة من السكر، كيس من سكر الفانيليا ورشه من الملح وبيضه واحدة. ندمج هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم حتى يفتح عندي هاد الخليط او يتغير اللون ديالو. غادي نضيف ليه واحد نصف كاس ديال زيت النباتي مع كاس من الماء، وغادي ندمج هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان حتى نتاكد انه السكر عندي. دابا غادي نبدا هنا باضافة الدقيق. المكونات بالتفصيل غتلقاوهم اسفل الفيديو. غادي نضيف الدقيق على دفعتين، وغادي نضيف ايضا واحد الكيس ديال خميره الحلويات، وندمج هاد العناصر مع بعضياتهم مزيان حتى نتاكد انه الدقيق عندي داب. في الاخير غادي نضيف واحد الملعقه صغيرة ديال الخل، وصافي هذا هو القوام ديال البانكيك. هنا غادي نطيبو على نار اللي تكون متوسطه. كندير المقله ديالي هكا صغيرة حتى كيبان ليا انه تحمر من الاسفل وايضا دار هذوك الفقاعات. صافي كنقلبوه في مقلاة كبيرة. هذه هي الطريقة ديال الطهي ديالي، انتم طيبوه على الشكل اللي كيريحكم. صافي هنا من بعد ما طاب عندي البانكيك كنزينو هكا بخطوط ديال الشوكولا او زينوه حسب الذوق ديالكم. انكم تجربوه بالصحة والراحة.